قرش سعودي قطري يضرب السياحة بمصر بعد التهام سائح روسي. هذا ما أتحف به. شوي لو سمحت ارجع عيدي. قرش سعودي قطري يضرب السياحة بمصر. لا العالم جنت، العالم جنت. كيف يعني سعودي قطري؟ حدا يجي يفهمني كيف يعني قرش سعودي قطري؟ يعني بيحمل هوية قطرية ولا سعودية؟ لو تلبستوه ثياب الخليج، ثياب الخليج على مواقع التواصل الاجتماعي، واخذتوه جدية القصة انه والله جاي من السعودية او من قطر، وانتم مصدقين؟ لك شو جاري علي يجي من بحر احمر البصري لحتى يجي على البحر الاحمر السعودي 500 كيلو، بده فوق ال 20 ساعة حتى يوصل كله كرمال ياكل انسان واحد. يا اخي شو قصتكم؟ قسما بالله انا ما بدي احكي بهالموضوع، بس صار عندي هوس، هوس على ال social media هون بال for you page، كل شوي بقلب تليفوني هيك قرش، هيك قرش تاني، هيك قرش تالت. يا زلمة صرت خاف فوت اتحمم يطلع قرش. خلصت بقى، خلصت بقى، صيفية هيدي مش هروح على البحر وراكم.